السلام عليكم الشيرات، كي دايرين؟ راكم غاية؟ كي راكم مع رمضان؟ يا درا نكملكم كاش دبازي كاش حيه كاش، خبروني ربي. كل يوم القرات، كل يوم رمضان غالبهم غير هما، تقولي رمضان عليهم غير هما. المهم والحاصل الفايدة والحاصل، عندي زوج حبات، عندي حبات بطاطا رايحة نرافيهم، رايحة ندير بطاطا رافي نعمرها باللحم مطحون. ها هو عندي البطاطا رايحة نرافيها. يا خياتي واخواتاتي، حسب رمضان غير هما عليهم، يدو كامل في الرقاد ويزيدوا يتقلشوا ويعايروا من فوق. ها نرافي البطاطا. والله لا بحرت هنا يا درا الشيرات، كاش ما ديتو حلوة ولا والو؟ انا بالك غدوه نبدا لكم الحلوة ان شاء الله باذن الله. هاي هادو الايامات قبل خف خور غير قالوا بقى على خير رمضان. profitez البنات، فيه العبادة والقران والثلث الاخير من الليل. ادعوا ربي، ادعوا ربي ينزل سبحانه، كاع اللي تدعوه يستجب. الحوا وطلبوا ربي بالالح باش يستجب لكم اي دعاء، اي حاجة خاصتكم تدعوها ربي، والحوا في الدعاء، ادعوا بخشوع يستجب لكم ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله اللي باغي شحيه الله يكملها له. من هذا المنبر نشكر كاع صحاباتي لهم داعميني، اخواتنا المصريين نقول لهم ربي يحفظكم ان شاء الله، اخواتنا تا في مروك راهم داعميني بزاف، نقول لهم ان شاء الله يا ربي ربي يحفظكم ويخليكم ليا دائما. ها هي بعد ما رابيت هذا البطاطا دروك نعصرها من الماء، نقبضها كيما هكا، قبضيها هكا حبيبتي. شوفوا الماء اللي تطيح، شوفي حبيبتي خيتي، عصريها زين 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 من الماء. شوفي كل ما كيما عبزي هكا، عصري قلعي بها كاع غلبتك، قلعيها بها هنا، عصري عصري عصريها، يا اللي فيهاش غلبه وفيهاش حيه تقلعها. شوفي الماء اللي تطيب، نسحقوا غير هذا البطاطا. هذه اللي فيها جوج حبات بيض. هذه اللي عليها 3 حبات بيض. ندير شوية تاع ملح لما ننساه. تاع ملح، هذا البطاطا غادي نعمرها باللحم مطحون ونطيها، ندير في الوسط الكفتة ومنه من البطاطا، وتنجمي ثاني تفرشيها في السني وديريها في الكوشة يعني تجي شابه. ديريها roulée، ديريها كيما درتيها تجي بنينه. تقضي حبيبتي خيتي بلاطاطا كيما هاك، تكوني مساوية الكفتة ديريها في وسطها هكا، تعاودي تغلفيها بالبطاطا. شوفوا كي تجي ونقليها. نزيد معاكم حبه، تحطي الطبقة الاولى تاع البطاطا وتزيدي تاع اللحم viande hachée poulet ولا haché ولا ما تكلفوش على نفوسكم، اللي قدامك ديري. اللي عندها poulet دير poulet، اللي عندها ها. وراني دايرت لها مرقه بالحمص نحطها معاها. نروح نكمل الكمية ونقليها ونرجع. ها هي حبابي الزينين السفيريه تاع البطاطا تاعي نجيب نقليها. ها هو بعد ما حمى الزيت، شوف حامل، تجي الحبة غير بشوية تحطها. بسم الله. كل يوم نبدلو شوية الشكل ونبدلو الديكور ونبدلو. نغطيها ونخليها تتقلى. كي نحس بها حمارت من تحت نعاود نزيد. ها هي البطاطا تاعي نعاود نقلبها على الجهة الاخرى. شوفوا كي تنفخي هذاك اللحم وكي ولات راها تشهي. يعني نخليها تزيد تحمر على الجهة الاخرى ومن بعد نقلبها. يا خياتي تجي بنينه مع هذيك المرقه بالحمص. نصبت لها مرقه بيضاء بالحمص محمر. نبدلو شوية والله لا قتلنا الروتين وقتلنا لا صاي بعدها ما صنا ما نديرو. صاي هذه 10 ايام هذه 15 يوم التالية كور وعطي الله ورا. كاع اللي درناه عاودناه. جيت حبيت باش نعطيكم فكرة باش تعاودوا باش ديروها كتدبيره او كفكرة. نخليها تحمر ونقلعها. ها هما الحبات تاعي حمارو. ماما حطيهم شوفوا. شوفوا كيش جات تهبل مع ديك لاصوص تاع المرقه الحمراء، تجي ما شاء الله. نكمل الكمية اللي عندي في القلب ونرجع لكم. البنات هاي السفيريه تاع البطاطا تاعنا، شوفوا كي جات تشهي ما شاء الله. شوفوا البنات نقسم لكم حبه. شوفوا خياتي، شوفوا القوام تاعها كي جاي يهبل ما شاء الله، وجات حيه حيه، ما عندي ما نقول لكم. جربوها وردوا لي الخبر. وها هي المرقه تاعنا، ها هو المرق تاعنا الحمص. نحط الطرف تاعنا تاع اللحم. نسكوها بمرقه بيضاء ما شاء الله كيما يحب الخاطر. بصحتنا البنات، وتشهيتكم في الجنة وتفطروا بالصحة. ما تنساونيش حبابي الزينين، ما تنساونيش بال j'aime وال partage. شوفوا البنات احلى طبق، بصحاتنا، تفطروا بالصحة.